السلام عليكم. شنو هي العروض اللي كتقدمها الأبناك المغربية لفائدة الطلبة والتلاميذ؟ باش تعرف، يكفي أنك تدخل لموقع البنكة عن طريق الرابط البنكة.com، أو أنك تدخل لجوجل وتكتب البنكة، كتبان لك هاد النتيجة. كتضغط على هاد الزر، من بعد كنتوجهوا مباشرة إلى الموقع، كنضغطوا على القائمة الجانبية، كنختاروا الحسابات. كيف ما كتشوفوا في الموقع كيعطيك إمكانية أنك تبحث على الحسابات الخاصة بكل بنك، لكن حنا في الحالة ديالنا غنخليو جميع الأبناك. كنتوجهوا للمنطقة البيضاء وكنضغطوا على طالب تلميذ. في الاختيارات الموالية كنخليو الأكثر شهرة. كيف ما كتشوفوا فجميع الأسعار TTC، يعني الاقتطاع اللي غادي تقطع لك مباشرة من الحساب ديالك، وهي منقولة مباشرة من لائحة الأسعار الخاصة بكل بنك. الحساب الأول هو حساب البريد بنك المسمى حساب jeune، اللي كي يكون الاقتطاع.